الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مركز الدعوة الإسلامية مركز دعوي إسلامي غير سياسي، أنشئ لنشر تعاليم القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة في العالم كله. أنشأ هذا المركز فضيلة الشيخ أمير أهل السنة أبو بلال محمد إلياس العطار القادري الرضوي حفظه الله تعالى. بدأ الشيخ حفظه الله بنشاطات مركز الدعوة الإسلامية مع بعض أصدقائه في مدينة كراتشي، وذلك في سنة 1981 للميلاد. وبفضل الله تعالى فإن مركز الدعوة الإسلامية يوما بعد يوم في ارتقاء وانتشار. وقد وضع الشيخ حفظه الله تعالى هدفا ساميا لكل مبلغ في مركز الدعوة الإسلامية، ألا وهو: علي محاولة إصلاح نفسي وجميع أناس العالم إن شاء الله عز وجل. أنا أتلذذ عندما أكرر اسم شيخنا، أتلذذ أطيب ما أتلذذ بطعام الحلو. فقد تشرفت بزيارة مركز الدعوة الإسلامية الذي يرعاه ويشرف عليه سماحة فضيلة الشيخ محمد إلياس العطار القادري الرضوي حفظه الله تعالى ورعاه. وقد مررت بهذه الشعب التي تكون في المركز وما يكون في ظلالها من تفرع لشعوب عديدة، وكلها تدخل السرور على النفس وتدخل الفرح والحبور على القلب. فقد مررت على بداية من شعبة خدام المساجد وما يكون فيه من خدمة الدعوة وإعداد الدعاء، ثم مررت كذلك وسررت بما شاهدته من شعوبات أخرى تتعلق بباب الترجمة وباب حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم والاعتناء به من ناحية الشرح ومن ناحية الشروحات التي كانت مما اعتنوا بها في هذه الشعبة حتى تخرج للناس بصيغة مبسطة جميلة مقبولة. وقد مررت أيضا بتلك الفصول التي تخرج الطلاب والتي يستمرون فيها دراسة حوالي 8 سنوات، يتخرج الطالب من خلالها مدرسا وعالما ومفتيا يدرس غيره وينتشر في بقاع الأرض أو في بلاد باكستان، ثم إذا حسن دعوته يرسلونه أيضا من خلال المركز إلى بلاد العالم للدعوة ونشر الخير. ثم كذلك مما كان مررت عليه من ترجمة الكتب، هناك شعبة من شعب هذا المركز له اجتهادات كبيرة في ترجمة الكتب الإسلامية القديمة، وما ألفه سماحة فضيلة الشيخ محمد إلياس العطار القادري الرضوي من كتب يترجمونها إلى العربية وإلى الفرنسية وإلى الألمانية، وهذا مجهود مشكور عليه. وهم يهتمون كذلك بأمور الإنترنت وما كان في هذا الزمن من وسائل التواصل الاجتماعي من اليوتيوب وغيرها والواتساب والتليجرام وغيرها التي تعددت في زمننا هذا، فهم أيضا اشتركوا في ذلك واستخدموه حق الاستخدام في نشر الدعوة إلى الله. فهو مركز متفرد من نوعه في العالم. لقد بحمد الله زرت عدة مراكز في العالم ككل، في أمريكا وفرنسا واليابان واستراليا وسويسرا، وما كان من مراكز إسلامية أيضا في دول آسيا مررت عليها، فلم أرى مثل هذا المركز من اجتهادات في نشر الدعوة إلى الله. وها أنا أختم هذه الزيارة بزيارة ما هو أبرز ما يقوم به هذا المركز من قناة مدني شانل التي قد يعرفها كثير من الناس في العالم لما يشاهدونه بأعينهم من هذه القناة من جهود ترسل أو تشرح السنة وتعلم سنن النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاقه وشمائله وخصائصه، وتشرح في الحديث وتشرح في غيره من التفسير وعلوم الدين. فقد تشرفت بالمرور على أقسام هذه القناة وما خصص لكل قسم منها من رجال متفننين، بل هم من طلبة وخريجي هذا المركز درسوا العلوم الشرعية وهم يعملون في هذه القناة، لذلك يكون عملهم بكل إتقان من ناحية التحرير ومن ناحية التصوير ومن ناحية الإفادة. فتخرج برامج هذه القناة متميزة عن غيرها مما يكون فيها من انتقاء للمواد النافعة والابتعاد عن أي مواد قد تسيء سمعتها أو أنها تشوه صورتها بين الناس. فمن خلال كلمتي هذه أدعو المشاهدين إلى متابعتها والأخذ مما يكون فيها من مادة علمية ومن سيرة نبوية عطرة تبث من
خلال هذه القناة، وأن يكونوا من متابعي ما يطرح فيها من دروس سيدنا وشيخنا الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى، فهو لا يزال يدلي بدلوه في مثل هذه التعاليم الإسلامية والأخلاق النبوية في كل درس يبث من خلاله سواء مباشرا أو مسجلا، فهو فيه الخير والبركة. قد تشرفت اليوم بزيارة هذا المركز العلمي الكبير في كراتشي في هذه المدينة المباركة. زرت مركز الدعوة الإسلامية فيضان المدينة، وتجولت في أقسامه وفي فروعه وفي طوابقه، ورأيت الخدمة الكبيرة والعظيمة التي يقدمها في سبيل نشر هذا الدين في كل علومه وفي كل تصانيفه وبكل لغاته. أشكركم على حسن استقبالكم، وأشكر لكم عملكم، وأسأل الله تعالى أن يتقبل منكم، وأشكر القائمين على هذا المركز العلمي العظيم، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ العالم الجليل محمد إلياس القادري حفظه الله تعالى ونفع به البلاد والعباد، وجعلنا جميعا على سنن وخطى حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. وأشكر لكم كذلكم هذا الجهد العظيم الذي تقومون به في قناة مدني، هذه القناة التي تصل إلى قارات العالم وتصل إلى دول كثيرة بلغات ثلاث: لغتكم الأم لغة الأردو، واللغة الإنجليزية، واللغة البنغالية. فقد شرفني الله عز وجل بالحضور في هذا المركز الإسلامي الكبير. هذا المركز يعتني بالطلاب طعاما وشرابا وكسوة واعتكافا وعبادة، يقدم لهم كل شيء، وهذا من فضل الله عليهم أنهم متفرغون للعلم. لقد قمتم بعمل إسلامي عظيم يا أيها الإخوة في هذا المركز، أرجو أن يكون في صحيفة أعمالكم يوم القيامة وألا يضيع هباء، فأخلصوا النية لله يزدكم ويعطيكم. أنا عاجز عن شكركم في هذا العمل الجبار الذي تقومون به في خدمة الإسلام، لكن الله عز وجل لن ينسى لكم هذه الأيادي البيضاء التي تقدمونها للإسلام، ومن ورائكم أهل بيتكم وأولادكم الذين ربما لا تشاهدونهم إلا دقائق أو أنصاف الساعات، وتهبون كل حياتكم لهذا المركز. أسأل الله لكم التوفيق والسداد والقيام بحق هذا العلم حق قيامه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأهل محبته واتباعه وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين، وفيهم ومعهم علينا وعلى الشيخ محمد إلياس القادري أمير السنة بالجماعة المباركة في باكستان كراتشي، طول الله عمره في عافية وأمده بتمام العافية ودوامها والشكر عليها، وبارك في جهوده وأثمر جميع مساعيه وجعلها مشكورة واسعة الثمرة بالنفع والانتفاع. وبارك الله تعالى في أهل المركز والقائمين بالشورى وأنواع الأعمال الصالحة والخدمة في هذا المركز المبارك وما تفرع عنه في الدعوة الإسلامية على منهاج السلف الصالح من أهل السنة والجماعة أتباع الصحابة والتابعين. مركز الدعوة الإسلامية
هو منظمة دعوية كبيرة لا أستطيع حصر نشاطاته جميعا في دقائق معدودة، صعب جدا. إذن بالالتحاق به علي محاولة إصلاح جميع أناس العالم وإصلاح نفسي. اللهم بارك لنا في مركز الدعوة الإسلامية.